كيف شخص وعالج أطباء المسلمين مشكلة الشخير وخنقة النوم؟ وما هي أسبابه وطرق التخلص منه؟ عرف ابن سينا الشخير في كتابه القانون بأنه صوت يخرج من الحلق والنفس أثناء النوم بسبب تضيق منافذ الهواء، إما لترهل عضلات الحلق أو لتراكم البلغم والمخاط في المجاري التنفسية. ويؤكدها الرازي في كتاب الحاوي بطوله: ومن أهم أسبابه النوم على الظهر، الامتلاء الشديد بالطعام قبل النوم مباشرة، وزيادة الوزن التي تضغط على المجاري الهوائية فتمنع مرور النفس بسهولة. ولفتح مجاري التنفس وتخفيف الاحتقان، يوصي ابن البيطار في كتاب المغني باستنشاق بخار مغلي النعناع أو البابونج قبل النوم، أو شرب مغلي الزنجبيل بالعسل لما فيه من قوة على تحليل البلغم اللزج وتفتيح سدد المجاري التنفسية. بينما يذكر داود الأنطاكي في التذكرة تقطير دهن البنفسج أو دهن اللوز الحلو الدافئ في الأنف لترطيب الأنسجة المتورمة وتهدئتها وتسهيل خروج الهواء. ولضمان نوم مريح وبدون خنقة، يوضح الزهراوي في كتاب التصريف أهمية تعديل وضعية الجسد. يمنع المريض من النوم على ظهره بالنوم على الشق الأيمن مع رفع الرأس قليلا بالوسادة لمنع تراجع اللسان وسد الحلق. ويختم ابن سينا بضرورة تجنب العشاء الثقيل في ساعات الليل المتأخرة، وتجنب النوم فور الأكل مباشرة لمنع الضغط على الصدر والحجاب الحاجز أثناء النوم.